السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد. طبعا فيديو اليوم في نزلنا two man squad وكان في جلد وعدد كيلات حلو. لا تروحوا الفيديو على حالكم، تابعوا الفيديو للاخير. بلال عم بيقول نصيحة، اللي بده يجيب game فيه جلد وعدد كيلات حلو لازم ياكل فول مشان يسطل ويجيب جيمات غير شكل. فنصيحة كلوا فول والعبوا game. الو اصدقائي، فيديو اليوم عبارة عن duo squad نزلنا فيه جلد حلو، فيه مواجهات حلوة. تابعوا الفيديو للاخير ولا تنسوا تدعمونا ب like و comment حلو على ذوقكم، ولا اترككم مع الفيديو مشاهدة ممتعة، والسلام عليكم. نزل على البنايات. شو؟ ما حدا نزل على البنايات، كلياتهم نزلوا ورا عند المستودع، عند يلا نخلص هون، نجتمع فيهم جوا ورا هنيك نص بالنص هنيك. معلم سلاح يوك، خلص بدي احارب القنابل انا. واحد knock. تعال في عالم لسه. كلات انت knock شي؟ يلا نط يا زلمة، نط يا زلمة. عند شو اسمه الحرف ال okay okay. خلينا نروح على الحاويات. قدامنا قدامنا قدامنا. بس سيارة سيارة سيارة. تبعوني ولك. هذا ليش كان عم يضرب دي بي طلقة طلقة ما هو فاهم. يلعن شكلك. اللي ما بحب هاي ولا بحب هاي. طق. تع ما في شيء بحالي تع. هاي تركت لك تعين السيارة، والله ما ضربت ولا رصاص عليها. تاركهم لينوكوك. اما نوكوك. امشي يلا. بدي اجيب بس كاتم لل M 7. هلا ابو جماعة ال flare وينو؟ سيارة. تعال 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 من هون، تعال من هون. شلات اللي فوق كيل؟ ناط شلته. هدول تاني ال flare. هدول اللي معه اون. جيتك. هذا معه 20. مكان مكان. اخوك الصغير. يلا اركب. فحق البنزينات ليك في drop هون، مو هدول جماعة شو اسمه. ليك drop جنبنا. ليك drop له. كنا ماخذين من هون. ماخذين drop في شنطة 3. scope عندي كتير. تعال على دوليك، تعال. scope 6 عندي كتير بطيء، مشان هيك ما قدرت شيل. ليك شالوا بعض. جوني عالم من ورا هذه البلد. تعال انت، تعال. وعند ال buggy، عند ال buggy. خذ cover. اخذ ال buggy. دمجته خير. هذا كان من ال squad هذاك. scope الستة عندي كتير بطيء. خذ لك Snickers من هاد. شو عم تسوي بالسما انت؟ عم طير. ايش في معكم؟ شيل. معناته تاني الي. انا بس درع مدمج عندي. أنا ليك ليك سيارة راحت على ال drop. لا راح ياخذ علينا البيوت. خلينا ننزل لحالنا. ابلع. شو وينه بالبيت؟ ايه ابلع. فراولة، هاي فراولة اللي كان ينادوها. لا هي فراولة ضيعان. لا تعطيني عضة؟ بدي عضة. ثلاثة هما. بلال تعال يمين، بلال هنيك ما في كفر. هون في على قليل صخور. انا بالبيت العالي. بيت العالي وبيت كان فراولة ببيت العالي والثاني نزلته من بيت التحت. هيكو بالشباك. معه هون، دير بالك. خذ هذا لإلك. ولا قدامنا. ايه قدم قدم انا كفر. اضرب رمانة، اضرب رمانة على البيت. ليك طلعت لبرا. ال scope عم يضيعني كثير. هدول الفراولة squad قائد الطيار. ولك عاش. GG معلم. ال AKM شايله على الفاضي، انا ما ضربت فيه ولا رصاصة. شو بدك انت هلا؟ على حالهم طلعوني على اللوم. فراولة اللي قتلت اخر وحدة. انت؟ هات الفراولة؟ اجتها هيك شوت بزر مخها صار بديرة تانية يا زلمة.